أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها. على عروشها. कैसे दोहरा हो जाएगा? أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها. قال أنا يحيي هذه الله بعد موتها. قال أنا يحيي هذه الله بعد موتها. قال أنا يحيي هذه الله بعد موتها. قال قال أنا يحيي هذه الله بعد هذه موتها. هذه الله بارك करे. قال أنا يحيي هذه الله بعد موتها. فأماته الله 100 عام ثم بعثه. فأم فأماته الله 100 عام ثم بعثه. فأماته الله 100 عام ثم بعثه. فأ- فأماته الله مئة فأماته عام الله فأماته الله فأماته الله 100 عام ثم بعثه. قال كم لبثت. قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم سن يتسنه. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه. وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس. وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس
آية للناس ولنجعلك آية للناس. ولنجعلك آية آية للناس آية للناس. آية للناس ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما. ولنجعلك ولنجعلك آية للناس آية آية للناس. تحس नहीं पढ़ना. آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها كيف ننشزها ثم نكسوها لحما. ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. قال أعلم أن الله أعلم قال أعلم أن الله على كل شيء قدير अब दोबारा शुरू से पढ़िए. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنا يحيي هذه الله بعد موتها. قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه. فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال بل قال قال كم لبثت. قا- قال كم لبثت قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال لبثت يوما أو بعض يوم قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس
وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس آية آية ولنجعلك آية للناس ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير